Donc كنديروا حملات تحسيسيه باش الناس يمشيو يتبرعوا الدم، اللي هو واحد المادة مهمة جدا في الحياة ديالنا. العدد عندنا كبير بزاف، متطوعين ومتطوعات، مؤطرين ومؤطرات، وعندنا الناس اللي كنوعيو بلا حدود. يعني حنا غاديين وفيما كنلقاو شي واحد كنوعيو. اول حاجة بمخاطر الفيروس، اللي ما دايرش الكمامة راه كنمشيو ندويو معاه، اللي ما عندوش كمامه كنعطيوها ليه، الى اخره، بزاف د الحوايج. وبالنسبة اليوم كنحسوا بالتبرع بالدم بالضبط، يعني باش الناس يمشيو يتبرعوا بالدم ويعطيو الدم ديالهم باش يعتق انسان اخر. إلى سكان مدينة الدار البيضاء الكبرى وإلى أصحاب المحلات التجارية والمقاهي والمطاعم، المرجو منكم احترام تعليمات السلطات المحلية، وذلك عبر ارتداء الكمامات واحترام مسافة الأمان وتعقيم اليدين للحفاظ على هذه المدينة نظيفة وجميلة من الوباء، وشكرا لكم.